اهلا وسهلا بكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى لكم تكونوا على خير وبخير، ولقاكم هذا الفيديو بالف خير ان شاء الله. لاول مرة كيزور القناة ما ينساش الضغط على زر الاشتراك و like الا عجبكم الفيديو. ما تنساوليش اللايكات، الله يجازيكم بخير، ما تنساوليش اللايكات. كيف ما كنقول لكم كالعادة راه فقط كيرفع من قيمة الفيديو باش كيدخلوا ناس اخرين جداد كيتفرجوا في الفيديو صافي. والتعاليق اللي كتهمني اكيد باش نعرف الراي ديالكم في الموضوع. وغندوزو للموضوع ديالنا، والصورة تعبر بلا ما نهضر كما كيقولوا. فكيف ما شفتوا الاسرة المشوهه جاتهم كليه فيها الحوايج من كنظن جوج محسنات، يعني ماشي شخص واحد اللي صيفطها، يعني جوج عيالات اللي صيفطوا هاد انا نسميها صدقه، لانهم فعلا الناس سعاين، الناس مقجفين، كيتسناو المحسنين عاد يلبسوا لهم يعني الترابي ديالهم اللي عاد زادت. فاراكم شفتوا تقريبا هذه طلعه في شهرين منين ولدات اولا شهر ونص، وما شناهاش نهائيا. قالت غنمشي نتقضى لبنتي ولا نمشي نشري لها حويجات، ولا خاصني منين تخرج نلبسها هذه وبغيتها نشوفها بهذه. يعني راكم عارفين ملي كتكون المراة اول مرة كتولد، على حسب القول ديالها هي قالت اول مرة كتولد، حنا ما عرفناش واش هذه اول مرة ولا ثاني مرة، لانها فايته مجوجه. وشي كيقول بان راه عندها ولاد مع الراجل الاول، شي كيقول ما عندهاش، الله اعلم. فعلى حسب ما شفت انا وعلى حسب ما لاحظت، واكيد حتى نتوما غتلاحظوها، يعني المراة ملي كتكون اول ولده ليها كيكون واحد الشوق، كتكون واحد كما نقولوا كيخصك تشوفي بنتك ولا ولدك، تلبسي هادي، تشري له حويجات زويونين، كتكوني فرحانة به بزاف. وديك الفرحة باش بالتجهيزات، يعني التجهيزات كتوجدي له منين غيخلق. هادو مشنا لا تجهيزات لا قبل ما تخلق هاد البنت ولا من بعد مني خلقت، يعني كي ولدات كي ما ولداتش، كما كيقولوا المصريين زي وجوده زي عدمه، بحال عندهم. يعني ما شناش ديك الفرحة ديال الامومة، تمشي تشري لها، تقضى لها، توجد لها. شنا غا داك الصفوف اللي كانوا داروا صافي، من تما جمعوا طوا وما كاين والو، ويخرجوا احنا غادي للطبيب، احنا جايين للطبيب، احنا شي طبيب ما شناه، احنا مشينا نردعوا البنت، احنا جبنا هذا. المهم داكشي راكم كتشتوه بلا ما نهضروا عليه، ولكن اللي غنهضر عليه اليوم هو هاد السعايه اللي يعني بوجه مكشوف كيسعاو بالعلن، مع ان ربي مسك عليهم وربي عطاهم من فضله، ما مخصوصينش. راه غير المدخول ديالها هي اللي كتخدم في جميع القنوات، راه تهز منها غير واحد النص ديال الشهرية، ما نقولوش حنا حتى شهرية كاملة، يعني غير نص الشهر اللي تخلصات فيه تمشي تكسي بنتها، راه تجيب لها الفن الفنون ديال داك اكثر من داكشي اللي صيفطوا لها هاد الناس هادو. وايضا كنوجه رسالة لهاد المحسنات هادو اللي كيسميو راسهم محسنات، انا كنقول ما هذا ما احسن ما والو، يعني باش تمشيو تعاونوا وحدين عطاهم الله من فضله وعندهم تمشيو تعاونوهم، هذا راه ماشي احسان، هذا كيتسمى ما نعرف المهم cadeau ولا ما نعرف، المهم cadeau صافي، ماشي شي ماشي احسان. دابا هما كيجيب لهم بالهم بانها راه دارت واحد الصدقة، صدقات عليها، راها ربحات اجر، ولكن ما ربحتي لا اجر لا والو. راه كاينين الناس اللي مساكن فعلا ما لاقين ما يلبسوا، فعلا ما لاقين ما ياكلوا ما يشربوا. نتوما الناس اللي عندهم واللي عطيهم ربي كتزيدوهم كتعاونوهم، واحد اللي مسكين مخصوص خاصو دواء، خاصو عملية، خاصو حوايج، خاصو باش يقري وليداتو، هادوك ما كتعقلوش عليهم. غير خاصكم نتوما تبانوا في الصورة ويذكروكم في الفيديوهات ديالكم، مع انهم ما ذكركمش في الاسماء ديالكم، ولكن خاصكم تبانوا وتقولوا راه حنا صيفطنا القناة الفلانية وعطينا القناة الفلانية كادو ودرنا وفعلنا. ف تقوا الله عباد الله، ديك الفلوس اللي شطت عليكم. ولا بغيتو ديروا الصدقة ديال بصح، سيروا عطيوها للجامع، شي جامع عاد كيتبنى تعاونوا فيه. سيروا شوفوا شي واحد اللي واقف على العملية عاونوه. سيروا شوفوا يعني شي وحده اللي ما قداتش تقري وليداتها، ما عندهاش الراجل ولا ما خدامش الراجل ديالها ولا، عاونوها. اما هاد الناس هادو راه مساك عليهم الله، راه طالعين دايرين كل منشار، طالعين واكلين هابطين واكلين، فانتم عاد كتزيدوا تكبروا لهم البعرة. سمحوا لي، انايا ضد هاد الشيء صراحة، انا ضد هاد الاحسان هذا. وانتم كتشوفوا هاد الناس هادو يعني بكل وقاحه خارجين كيوريو الحوايج بالتفاصيل الممله شنو صيفطوا لهم، وكانهم مساكن مخصوصين، كانهم مساكن مقطعين مدربلين. وراه شوفوا القضية كانت باينة، مادام هاد السيدة ما خرجاتش ومشات كتقلب على الحوايج وتشري لبنتها وتوجد لها وهذا، فراه كانت باينة ان هاد الكوليات غيجيوها، يعني راهم كانوا كيهضروا في الخاص وراها طلبات هاد الناس هادو، ولا شوف شنو كانت كتواصل معاهم ولا شي حاجة وشنو قالت لهم. تلوح لهم غير المعنى، تقول انا حاليا ما قدرتش باش نمشي، ما عنديش باش نمشي نشري لها الحوايج ولا المهم تكون كما كنقولوا وصلت لها ال message بطريقة فنية. ايوا والسيدة راها حشمات اولا بغات حتى هي تبان فيها بانها راها لاباس عليها وراها كتصدق وكدير الخير، وصيفطات لها هاد الكوليات. هادشي اللي كاين. ولكن كيف ما قلت لكم هاد المحسنين هادو راهم ما كيعرفوش فين يديروا الاجر، ما كيعرفوش فين يديروا هاد الاحسان. هذا راه ماشي احسان، هذا راه غير تفاخر وصافي. هذه راه غير تفاخر، كتباهي بانها راه عندك وكتساعدي واحد القناة اللي راه حتى هي عندها، حتى هي ما مخصوصاش. هذا ما كان. اما الاحسان راني قلت لكم تمشي تعطيها للجامع، تعطيها لشي واحد اللي مخصوص مسكين ما عندوش حتى شليله، اولا واقف على الدواء، اولا كاينين شي وليدات مساكن اللي واقفين على العملية وما لاقيينش والديهم باش يديروهم لهم، وانتم كتمشيو تعاونوا ناس اللي ربي عطاهم من عنده. فلا حول الله ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وشتو البيتوتي منين وصلوا شي كسيوات قالت له ديك المفرقعه، قالت له هادو بابا منين غيجي الصيف غتبقى تتعرى وداكشي. قال لها هو خليها بنتي تتعرى مع راسها، خليها بنتي تتعرى مع راسها، normal اختي. واش هو تيهمو الشرف ديالو؟ خصو يطلع البنت من دابا كتعرى كيفكم، كيف دوك المفرقعه اللي عندك الكبيرة، خاصها تكون متعوده كي اختها ياك، فعاود ما تربيها على الحشمة والحياة غير على الاقل قولها بواحد الطريقة يا البشر يا البهيمة، قولها بواحد الطريقة اللي زوينة، قول خليها باش تلقى باش فاش تبرد، يعني تلبس حويجات في الصيف باش تبرد، ماشي تعرى على راسها. اويلي يا شنقول لك، يا الديوتي يا الكافر، انت جاهل اقسم بالله الا جاهل، باش تهضر على البنت الصغيرة هكا بهاد الطريقة هادي بحال كتبيع لحمك. فنعلة الله وعليك الى يوم الدين. هادشي ما غنقول لك. المهم خوتي خواتاتي، هذا هو la vidéo ديالنا اليوم. كنشكركم على التتبع ديالكم. الا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا من like والاشتراك و partage مع الحباب والصحاب وتعليق، نعرف الراي ديالكم في الموضوع. وبسلام عليكم.